هلا والله حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. يا اخوان، جبنا اخبار كلش رائعة عن رواتب المتقاعدين، خليكم مع الفيديو. هلا والله حبايبي. يا اخوان، قبل ما نبدا الفيديو اريد من الكل يصلي على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. و تضغطون like واشتراك بالقناة وفعلوا الجرس حتى يصلكم كل شيء جديد. يا اخوان، بخصوص الرواتب المتقاعدين، ودا يقول عني كذاب، يا اخوان والله دي يصلوا دا انشرهم، يعني ايش دي ينشرون، انا علي بس انشر فيديوهات، ف كل اللي عليكم like واشتراك ونفوت على الفيديو. يا اخوان، راح يكون اكو 100,000 زيادة ان شاء الله للرواتب المتقاعدين، و ان شاء الله الكل تستلم. فاذا صار ما صار، اني حاليا خبر مو بالمية، بس هم ينشرون، يعني اخاف يصير بالاخير اختلاف. هاي شيء مو من عندنا، مو من عندهم، ان هم ينزلون وبعدين يختلفون بالراي، فهذا الشيء احنا ما نعرف فيه، احنا عليه بس ننقل الخبر. تمام يا اخوان؟ فاتمنى تفهموني. ولهنا انتهت الفيديو، like واشتراك، حبكم موت و see you. وشي ثاني يا اخوان، اي واحد حاب يسوي اعلان او يصعد قناته او عنده 4000 ساعة مو مخلصة و1000 مشترك، يجي عندي انا اخلص له اياه واساعده بال 4000 ساعة حتى يتحقق الربح. See you.